جوا الجاع. خلينا نسجل الاحداث. يعني بين استار ويا الساتر مال بزل لحد الان 4 مكانات. ولد انا جوا؟ جوال قانون، جوال قانون. واضح سيدي، انا متخذ اقصى تدابير الحيطة والحذر، وياي الشرطة الاتحادية، قوة من الشرطة الاتحادية. هسه حاليا احنا جاي نفتش بهذا المنطقة لانه اكثر من مكان، لحد الان 3 الى 4 غرف محصورة بين بزل وكثافه اشجار مسويها مثل الغرفة جوا القاع، يعني ساتر الهم او منام الهم بالاخص. جوال قانون. قانون من باب 6 تشكيل علي، تشكيل علي من 59. استلم يا سيدي. هذا هم نفس الشيء؟ اي نعم سيدي. هم نفس المكان؟ هم نفسه؟ شلون صوروه بابا. لا صور، لا صوروه بس شيكوا زين ترى تلقون بيه. تشكيل علي، تشكيل علي من 59.